كل اللي عليك إنك تتوجه للوحة مفاتيح سامسونج في أي تطبيق كان وتضغط على خانة الإعدادات فيها، ومن ثم تنزل لأسفل القائمة وتختار السحب واللمس والملاحظات، وبعدها تضغط على خانة لمس شريط المسافة مع الاستمرار، ومن ثم تختار الإدخال الصوتي، وبعدها ترجع للقائمة الأولى وتختار الإدخال الصوتي مرة أخرى وتتأكد من تفعيل اللغة العربية، وعندها ستتمكن من الذهاب لأي تطبيق والكتابة عبر الصوت باللغة العربية عبر الضغط مطولا على زر المسافة في لوحة المفاتيح. وحسب تجربتي فإن تحويل الصوت لنص باللغة العربية دقيق إلى حد كبير.